اهلا البنات، وش راكم؟ توحشتكم بزاف بزاف. هذه مدة وهذه غيبة طويلة. جيتكم اليوم وطليت عليكم من خلال هذه المناظر الطبيعية الخلابة اللي تربط بين دولة الجزائر وتونس، وهنا راني في طريقي الى تونس وراح نبارطاجي معاكم البنات حوايج بزاف، par exemple البلايص اللي رحت لهم، l'hôtel، les prix في تونس الى غير ذلك. alors البنات خليكم معايا وراح نقسم رحلتي هذه الى جزئين او ثلاثة، يعني حسب ما يكونش الفيديو طويل وممل. وفي زيارتي هذه المرة إلى تونس رحت لحمامات الياسمين وسيدي بوسعيد ونابل، وأيضا زرت العاصمة. والفندق اللي أقمت فيه في الرحلة هذه هو فندق في حمامات الياسمين، جاي مقابل شاطئ البحر. الموقع تاعو روعة، جاي presque قدامه كل شيء، المرافق السياحية كاملة قريبة ليكم، قرطاج لاند، ال port، كاين بلايص بزاف راح تستمتعوا، خصوصا انه الفندق ايضا الواجهة تاعو تطل على شاطئ البحر والميناء. اذا حبيباتي خليكم معايا الى اخر الفيديو. أنا فيا طبيعة أول ما ندخل لغرفة الفندق directement نروح نشوف الواجهة اللي تطل عليها الغرفة تاعي، ونفرح بزاف كي يكون منظر طبيعي ولا la piscine ولا كيما هنا البحر وال port، المهم المنظر روعة. ومن بعد هنا راح نعطي لكم vite الغرفة، الله يبارك نظيفة واسعة، كل شيء بلاصتو. وعجبتني تانا الخدمة في هذا الفندق، يعني juste تحتاجوهم تعيطوا ويكونوا عندكم. وبعد ما روبوزينا شوية ونحينا التعب و la fatigue تاع الطريق، هبطنا نستكشفوا في الفندق ونشوفوا وش فيها، وهبطنا la piscine، رحنا للسبا، و en même temps سقسينا على ال programme اللي كاين. وكالعادة والعوايد من بعد فيلميت quelques vidéos باش نبارطاجيهم معاكم في la chaîne. كما كنت قلت لكم الحاجة الملاحة اللي في الفندق هذا انه الموقع تاعو مليح بزاف وجاي قدامه كلش، les cafétérias، les bazars هذوما اللي يبيعوا الحوايج traditionnels، قدامه كلش. en même temps ال port قدامكم، تسمى تنجموا تخرجوا تتمشاو. وهكا تبدلوا جو en même temps. تسمى النهار الاول كيما تعرفوا تكونوا عيانين وكلش، ما ديروش programme، تنجموا غير تتمشاو تما قريب للفندق. عجبوني هذوم تاع هنا في ال port مع هذا المنظر تاع الغروب تاع العشية، والله واحد الراحة النفسية يا البنات ما نحكي لكمش، vraiment راحة نفسية، تحسوا رواحكم soulagé تو. عنده الحق اللي قال لك بدل المراح تسراح. واختتمنا جولة اليوم بالركوب في الكاليش، كما يقولوا خواتنا المصريين الحنطور، ودرنا جولة في حمامات الياسمين كامل، وبعدها رجعنا للفندق باش نكملوا السهرية نتاعنا. مسكرة؟ نظن مش مسكرة. مرحبا خدت. واخيرا حبيباتي ما بقى لي غير نقول لكم الى اللقاء، تهلاو لي في رواحكم، نحبكم بزاف، الى اللقاء.